ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وسلم. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده